شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مشروع تعبئة وتغليف مكرونة. المشروع عبارة عن مكانتين. المكنة الأولى ماكينة تعبئة حبوب وزنية نص أوتوماتيك موديل 904. وبعد ما نعبي الكيس على ماكينة تعبئة الحبوب الوزنية هنلحم الكيس على ماكينة لحام سير مستمر أفقي موديل 301 ماركة المهندس منسي إمتواك. نيجي لماكينة تعبئة الحبوب الوزنية. الماكينة بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. جسم الماكينة بالكامل مصنوع من ستانلس ستيل عالي الجودة. ده زرار باور بشغل وبص من خلاله الماكينة، ودي فيشة الماكينة مزودة بفيوز داخلية لحمايتها من ارتفاع مفاجئ التيار الكهربائي. ده أدوس الماكينة، والمنتج اللي معانا النهاردة زي ما قلنا مكرونة. دي لوحة التحكم الخاصة بالماكينة. عن 3 عدادات. اول عداد خاص بالوزن اللي انا بظبطها عليها، انا ظابط الوزنه بتاعتي على 350 اللي هو وزن كيس المكرونه. تاني عداد خاص بالوزنه الفعليه اللي موجود داخل الماكينه. مجرد ما بدوس ستارت العداد ده بيعلى معايا لحد ما يوصل للرقم اللي انا ظابطه فوق، يعني كده في وزنه داخل الماكينه. تالت عداد خاص بالانتاجيه او عدد الوزنات اللي تمت على الماكينه. نيجي للزراير دي. عند الزرار اللي في النص ده زرار تصفير العدادات. ده زرار ماينس بقلل منه الكميه بتاعتي، وده زرار بلس بعلي منه الكميه. الماكينه 3 سرعات، فاست وميدل وسلو، اسرع حاجه ووسط وابطا حاجه. وده زرار ستارت، وده زرار ستوب، وده زرار تفريغ يدوي للوزنه داخل الماكينه في حاله ان الماكينه تكون ستوب. الماكينه مزوده بدواسه قدم، بقدر انزل الوزنه او افرغ الوزنه من داخل الماكينه في حاله ان الماكينه ستارت. طبعا انا كده عندي وزنه داخل الماكينه، هنزل الوزنه داخل الكيس عن طريق دواسة القدم، وبمجرد ما بتنزل الوزنة داخل الكيس العداد بيبدأ في عد وزنة جديدة. تمت عملية التعبئة وتمت وزنة جديدة. هوقف الماكينة عشان انتقل بعد كده للمرحلة التانية اللي هي لحام الكيس على ماكينة لحام سير مستمر أفقي موديل 301. الماكينة بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت، مزودة بفيوز لحمايتها من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. دي لوحة التحكم بتاعة الماكينة. ده زرار باور اون واوف، وده زرار خاص بالسخانات، ودي مروحة تبريد، ودي مقاومة خاصة بسرعة السير بقلل سرعة السير وازودها من خلالها. ده العداد الخاص بالحرارة، بقدر ازود الحرارة واقللها حسب خامة الاكياس اللي معايا. نبدأ نعمل تجربة عملية. نلحم الكيس ونحط الكيس بالشكل ده. تمت عملية اللحام بنجاح، ما عنديش أي تسريب في الكيس. مشروع تعبئة مكرونة، ماكينة تعبئة حبوب وزنية نص أوتوماتيك موديل 904 ماركة مهندس منسي إمتواك، وماكينة لحام سير أفقي مستمر موديل 301 ماركة مهندس منسي إمتواك، مقدمين إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.